طيب الأخت تسأل عن توبة الغيبة، والغيبة وليست الغيبة. الغيبة غير الغيبة. توبة الغيبة يعني لو أنك اغتبت إنسانا، كيف تتوب من هذه المعصية؟ الغيبة ذنب بشع فظيع. ما هي الغيبة؟ هي أن تذكر أخاك بسوء بما يكره. طيب إن كان فيه اللي أنا قلته ده، هذه غيبة أيضا. طب ولو ذكرت فيه شيئا ليس فيه، تبقى أنت ظالم. هذا بهت، والبهت هو الظلم والتجاوز والتعدي بغير الحق. روى مسلم في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أتدرون ما الغيبة؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: ذكرك أخاك بما يكره. قال: فإن كان فيه ما أقول. قال: إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته، وإن لم يكن فيه ما تقول فقد بهته. والبهت هو الظلم العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله. طب بالمرة إيه هي النميمة؟ يقول لك الغيبة والنميمة. النميمة هي إيه؟ هي نقل الكلام بين الناس على سبيل الإفساد. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول كما في البخاري وغيره: لا يدخل الجنة نمام، وفي لفظ قتات، والقتات هو النمام. طيب كيف أتوب من الغيبة؟ أنا اغتبت إنسانا، كيف أتوب إلى الله عز وجل؟ أن تذهب إليه وأن تستحله، اطلب منه أن يسامحك وأن يعفو عنك. هذا هو كلام أكثر أهل العلم، وأنا لا أقول به. أنا لا أقول بهذا، وإنما أقول بقول شيخ هذا الفقيه البصير. كيف أذهب لرجل اغتبته وأقول له: والله سامحني لقد اغتبتك؟ يا أخي أنت توغر صدره، أنت توغر صدره بهذا. والإنسان قد لا يتحمل هذا، قد لا يتحمل. يعني إذا تحملت أنت ربما لا أتحمل أنا. ربما لا أتحمل أن تأتينا تقول: يا شيخ والله أنا اغتبتك سامحني. يا سلام، مش متحمل يا أخي هذا. والإسلام لم يأتي بهذه المفاسد، بالمفاسد على المفاسد، إنما جاء بالمصلحة. طب إيه المصلحة؟ المصلحة أن تثني على هذا الرجل الذي اغتبته في المجلس الذي اغتبته فيه، وأن تدعو الله عز وجل له بظهر الغيب، وألا تذهب إليه لتخبره بأنك اغتبته، وإنما ربما يوغر هذا صدره. فاستغفر الله لأخيك، وسل الله عز وجل له الخير، وأن يغفر لك وله، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يعفو عنك أيتها الأخت الكريمة. هذه توبة الغيبة، والله تعالى أعلم.